السلام عليكم. اليوم راح اسوي اطيب باتشا عراقيه بطريقه سهله وبسيطه، وطريقه السلخ مالها تابعوني الى نهايه الفيديو. راح اعطيكم معلومه جديده شلون تسلخون الباتشا مالت الحولي. اول شيء اشعوطها بالنار، بعدين اصلخ الجلد مالها. طريقه سهله وبسيطه كلش ومو متعبه، يعني سهل كلش. طبعا بعد ما صلخت باتشة الحولي هسه راح ابدي اقطعها ان شاء الله. وهسه راح اضيف البصل. هسه راح اضيف له البهارات. طبعا عندي كركم، وعندي 7 بهارات، وليمون دوزي، وفلفل اسود، وراح اضيف له ملح وورق الغار، وعندي نومي بصره راح اضيفهم للباتشا. طبعا هاي البهارات ما تخلي زفر وتنطي للباتشا نكهه وطعم كلش مميز. طبعا حمست الباتشا ويا البهارات والبصل. هسه راح اضيف مي.
أضيف كمية من عصير الليمون. طبعا بعد مرور ساعتين من الوقت والباتشا على النار، بالبداية ضفت له رشة قليلة من الملح. هسه راح أضيف بعد ملح، راح أضيف بعد كمية من الملح. بعد ما استوى عندي الباتشا هسه راح أشوي اللسان. شوفوا طبعا عندي اللسان بعد ما سلكته هسه راح أقطعه وأشويه. طريقة كلش جديدة وطريقة كلش يعني بيها طعم كلش طيب. راح أبدي أشوي لسان الحولي. هاي طريقة جديدة ومميزة. طبعا استوى عندي الباتشا وبيها نكهة كلش طيبة ومميزة، راح تشوفون الشكل إن شاء الله. طبعا هذا مو باتشا، هذا حلقوم. شوفوا مثل الحلقوم مستوي.